وهذا يعني اني هسه حصلت على جواب. جواب شنو؟ انك تحبيني. معقولة بعدك ما تعرف؟ بس أني لحد الآن مسامحة منك. شنو هي؟ تعرفين شنو؟ مو ضروري تسمعها، المهم تحسها. حاس بيها، بس أريد أسمعها منك. أحبك. أني هم أحبك. أعرف. عبالي بس نتخرج ونتقرب لبعض أكثر، أحقق حلمي وأفتح مطعم يكون خاص إلي. بس هذا حلمي أني أريد يكون عندي مطعم. صدق تحجين؟ إي. لا عاد نحقق هدفنا سوية، نفتح مطعم يكون خاص إلنا إحنا الاثنين. شنو رأيك؟ موافقة.